على ال dossier تاعو. لا، يضحك يضحك هذا. انا شكون هذا، مول الطابله؟ مول الطابله. قال لي كي شفت la liste، قال لي j'ai refusé. بصح la ما liste كان تحقرش كي يكون واحد يبيع في الطابله. ما قلتش، ما حقرت حتى واحد، بصح la liste يا سي علي. هذاك ما كانش شاف la liste، كانت عنده لا حتى لا، من 28. بعد تلاقيته، قلت لك ايش بها هذا، انا نهضر sérieusement. كي تلاقيته كيفاش يحط؟ هو ما يقدرش يحط، خلاص le délai le 28. ايه، يعني نقول لك واش قال لي دوكا، ما على بالوش. قال لي انا كي شفت la liste خلاص je suis dégoûté، هذا ما كان. وانت واش رايك؟ انا انا دوكا انا خلاص ما بقاش كاع football بعد la liste هذه. هاد la liste غير نقول له للرئيس الاتحادية هذه غير ديو ال football، اعطي لهم كلش. ça c'est pas une liste، ça c'est une honte، عيب، عيب كبير في بلاد تاع كرة القدم. علاش قلت لك نهار ما رقدتش؟ عيب. كي شفت la liste، علاش؟ ما رقدتش، هاك شفت la liste هذيك. والو، ما نقيسوش احنا الاشخاص، ولكن نهضروا sur le plan technique، sur le plan CV. وري لي انت footballeur de haut niveau، وري لي، وما ما تقوليش directeur technique ما لازمش يكون footballeur، si يكون de haut niveau footballeur. احكم كاع les directions techniques في العالم، ما تروحولناش غير للفستي. كاع les directions techniques في العالم c'est des footballeurs خويا، حبيتو ولا كرهت. ايمي جاكي باش نحط في l'équipe de France، c'est les Platini وجماعته اللي ديسيداو حطوه، ماشي اللي جا ما نعرف منين جا يدخل في ال direction technique. همشتوا ال football يا رب العالمين. ما حب واحد، ما حب يحشم، واحد ما حب يحشم، او لا des footballeurs ما كاش كاع في la liste. لو كاين اسماء ما نعرفوهمش كاع. علي علي علي.